الكيك marbré اولا الكيك المزخرف اللي كيجي اكثر من رائع. الا ما كانش كيصدق ليك او كيعجبك تبعي الفيديو حتى الاخر، اليوم غادي يصدق لك ان شاء الله. هذا الكيك هذا كيجي رائع يا البنات. وعلى بركة الله ندوزو للطريقة. في واحد le bol خديت البيض والسكر وال vanille وقشور ديال الحامضه محكوكين، غتلقاو المكونات اسفل الفيديو. غادي نخلطو كلشي مزيان، وهنا نضيفو الزيت ونعاودو نخلطو. هنايا الاضافة اللي غادي نضيف هي كاس ديال الكريمة ديال الطبخ اللي كتعطي الكيك واحد المذاق وواحد الفشفشه خطيرة. كنضيفو الطحين والخميره، ومن بعد كنحيد واحد الثلث من الخليط، وكنضيفوا les sachets ديال الكاكاو المر وكنخلطو مزيان. بغيتو ديروا هاد الطريقة هذه اللي درت، اولا كتخويو الخليط الابيض كامل وتخليو الثلث ديال الكاكاو حتى الاخير وتزوقوا على هذا الشكل كما كتشوفوا. ومن بعد زوقت باللوز effilé وكندخلوها الفران اللي يكون سخون حتى كطيب وكتنفخ. من بعد كنخرجوها كنلويوها في واحد ال torchon، كنخليوها حتى كتبرد تماما.